مرحبا بكم في هذا الفيديو. غنشوفوا درس مهم اللي هو لاكور دو بارتيسيب باسي و لي زاكسون. اذا هاد جوج دروس مهمه بزاف وحتى هما جا بهم التوصيف. انا حاولت في هاد الفيديوهات الاخرين نخدم معكم جميع الدروس اللي كاينين في التوصيف باش نحاولوا نستدركوا اللي ما وصلش ليهم وما قراهمش قبل. غنحاول كندير تلخيصات باش تشوفوهم وتفهموا، وان شاء الله ما تضيعوش النقطه ديال اي درس في هاد الدروس هادو. اذا بالنسبه لو بارتيسيب باسي لاكور ديالو كيفاش كيكونوا حالات. انتبهوا معايا مزيان وركزوا. كاينين جوج الحالات. لو بارتيسيب باسي يا اما كيجي مع لوكسيليير، كيف كنعرفوا كاينين دوز اوكسيليير، كاين لوكسيليير اتر لوكسيليير افوار. الحاله الاولى فاش كيكون مع لوكسيليير اتر ديما يساكورد توجور. إذا دائما le participe passé il s'accorde avec l'auxiliaire être. غير كتشوفوا في لا فراز مثلا ils sont arrivés، هذا هو البارتيسيب باسي arrivé. واللي عنده مشكل في لي بارتيسيب باسي ما كيعرفش يحددهم في لا فراز يخلي لي لا كيسيون في الكومونتير. اذا هذا هو البارتيسيب باسي. ولوكسيليير اللي عندنا هنايا عندنا لو فيرب être. كيف كتشوفوا هنا لوكسيليير être sont. دائما كتشوفوا sont غتعرفوا بلي ان لو سوجي وهاد لو بارتيسيب باسي il s'accorde avec le sujet. عندنا sujet féminin pluriel حتى البارتيسيب باسي féminin pluriel. ها او ديال féminin ها اس ديال pluriel. اذا هنا علاش كاين هاد لاكورد ديال البارتيسيب باسي مع هاد لو sujet؟ حيت عندنا لوكسيليير être. اذا هاد البوان صافي نسدو هنايا. الا كان عندنا لوكسيليير être دائما بارتيسيب باسي il s'accorde مع لو sujet. ندوزو إلا كان عندنا لوكسيليير افوار، مثلا il a mangé des pommes. كيف كتشوفوا هنا elle هو لو سوجي وهاد لو سوجي جا فيمينا elle. واخا هكاك ما زدناش لهاد لو بارتيسيب باسي ديال فيمينا. علاش؟ حيت عندنا لوكسيليير افوار. اذا فاش كيكون عندنا لوكسيليير افوار بارتيسيب باسي il ne s'accorde pas avec le sujet il reste invariable. اذا هذه هي الحاله فاش كيكون عندنا لوكسيليير être ou la avoir qui participe passé il s'accorde avec le sujet. الا كان عندنا l'auxiliaire être صافي. ندوزو دابا فاش الحاله ديال son auxiliaire. دائما فاش ما كيكونش عندنا لوكسيليير، مثلا هنا des portes ouvertes كتشوفوا راه il s'accorde. اذا امتى كيكون عندنا المشكل؟ فاش ما كيكون عندنا لوكسيليير. اذا دائما لوكسيليير participe passé s'accorde. كان avoir ne s'accorde pas. ولكن في الجمله اللي ما كيكونش فيها لوكسيليير راه l'adjectif عفوا il s'accorde. des portes ouvertes كتشوفوا هنايا des portes pluriel ouvertes حتى هو جا pluriel. اذا دابا غادي نشوفوا le participe passé d'un verbe avec l'auxiliaire être. ولكن في هذه الحاله ne s'accorde pas. يعني غتشوفوا تنتبهوا مزيان لهاد الحاله امتى كيكون عندنا البارتيسيب باسي مع لوكسيليير être ولكن ne s'accorde pas. امتى؟ شوفوا معايا هذا المثال elle s'est lavé la tête. اذا هنا كيف كتشوفوا عندنا verbe pronominal se laver. elle s'est lavée وعندنا l'auxiliaire être. واخا هكاك ما زدناش ديال فيمينا، واخا حتى عندنا لو سوجي فيمينا ما زدناش لو بارتيسيب باسي هنا فيمينا. علاش؟ حيت من ورا البارتيسيب باسي جا عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا دائما فاش كيجي لو كومبليمون دوبجي ديريكت ابري لو بارتيسيب باسي وكيكون verbe pronominal، فهاد الحاله هاد لو بارتيسيب باسي il ne s'accorde pas avec le sujet. Le participe passé d'un verbe ne s'accorde pas quand il est suivi d'un complément d'objet direct. Complément d'objet direct هنا جا هو la tête. إذا نشوفوا الحالة المهمة الأخيرة هي si le complément d'objet direct placé avant le verbe. إذا هنا le complément d'objet direct جا après le verbe ou le participe passé ne s'accorde pas. هنا
كومبليمون دوبجي ديريكت غيجي قبل من لو فيرب، وفي هاد الحالة البارتيسيب باسي ساكورد ماشي مع لو سوجي، مع لو كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا راه عندنا هنايا تقريبا شي 4 القواعد ماشي كتار بزاف، راه ضبطوهم دغيا. إذا هنا نشوفوا الكومبليمون دوبجي ديريكت فين هو لي. ديجا درت معكم برونوميناليزاسيون دي كومبليمون دوبجي ديريكت، هذا راه برونوميناليزاسيون او ميم طون. غادي نشوفوا البارتيسيب باسي معاش كي توافق. اذا هنايا كيتوافق مع الكومبليمون دوبجي ديريكت. كيف كتشوفوا لي بلوريال والبارتيسيب باسي هاهي بارتيسيب باسي جا بلوريال وفيمينا. اذا هاد ال راه ما كايناش هنايا اس، هاد ال راه فيمينا سانغولير. مونجي جا بلوريال. كيف كتشوفوا عندنا هنايا هذا بلوريال. اذا دائما فاش كيجي الكومبليمون دوبجي ديريكت قبل من هاد لو فيرب، اذا راه البارتيسيب باسي اي ساكورد. فاش كيجي الكومبليمون دوبجي ديريكت ابري لو فيرب، البارتيسيب باسي نو ساكورد. فاش كيكون عندنا لوكسيليير اتر في هذا في لا فراز، عرفوا بلي البارتيسيب باسي اي ساكورد افيك لو سوجي. وفاش كيكون عندنا لوكسيليير افوار، لو بارتيسيب باسي il ne s'accorde pas avec le sujet. وفي هذه الحاله اللي زدتكم هنايا راه هضرت لكم على لاكورد دو لادجيكتيف، فاش ما كيكونش عندنا نهائيا لوكسيليير. في هذه الحاله هذا عندي ما عنديش بارتيسيب باسي ولكن عندي ادجيكتيف. دي بورت اوفيرت، هاد لادجيكتيف راه il s'accorde avec le sujet فاش ما كيكونش اوكسيليير. اذا جوج الحالات جمل كيكون فيهم لوكسيليير وجمل ما كيكونش فيهم لوكسيليير. فاش كيكون لوكسيليير كنهضروا على البارتيسيب باسي، فاش ما كيكونش هذا راه ادجيكتيف. اذا الحاله فاش ما كيكونش راه il s'accorde، والحاله فاش كيكون لوكسيليير راه il s'accorde الا كان لوكسيليير être. لا كان avoir ne s'accorde pas. وبالنسبه للكومبليمون دوبجي ديريكت جا قبل لو فيرب il ne s'accorde pas، جا عفوا قبل لو فيرب il s'accorde، جا من ورا لو فيرب راه لو بارتيسيب باسي il ne s'accorde pas. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا لاكور دو بارتيسيب باسي. دابا غندوزو للدرس ديال لي زاكسون. اذا بالنسبه للدرس ديال لي زاكسون اللي جا في التوصيف غنحاول بزاف ونلخصوا لكم بعجاله. راه ساهل. كيف كتعرفوا كاينين 3 الانواع ديال لي زاكسون. ايغو كتكون في هذا الاتجاه هذا، غراف وسيركونفلكس ولا شارب. بالنسبه لاكسون ايغو راه كتكون دائما غير فوق بوحدها، ما كتكونش فوق لي فوايل الاخرين. اذا كتكون فيرمي. ايغو كتنطقها وهي الفم ديالك مغلق شويه، ماشي بحال غراف. اما بالنسبه لاكسون غراف راه كتكون فوق 3 ديال لي فوايل، فوق وفوق وفوق بالنسبه ل إن حاله كنديروها فوق باش ما نخلطوهاش باش ما نغلطوش ديال لو فيرب افوار مع لا بريبوزيسيون اذا دائما امتى كنديروها فوق في الحاله ديال لا بريبوزيسيون اذا هنا فين كنديروا لاكسون غراف فوق وامتى كنديروها فوق فاش ما كنبغيوش نغلطوا ديال لو شوا مع ديال لوندغوا ولا ديال ليسباس. اذا جوج الحالات فاش كتكون لاكسون غراف فوق ولاكسون غراف فوق بريبوزيسيون وفوق هادي ديال ليسباس سو تروف مثلا لا فيل دو مراكش ولا كتلقاو هاد وهاد هادي خاصكم ديروا اكسون غراف حيت كتهضر لينا على ليو وهاد بريبوزيسيون. ولكن الا كان لو فيرب افوار راه ما كنديروش فوقو لاكسون، وهاد ديال لو شوا ديال الاختيار حتى هي ما كنديروش لاكسون. اذا جوج الحالات فقط فين كنديروا لاكسون غراف فوق وفوق هي هاد جوج الحالات هادي. اذا بالنسبه لاكسون سيركونفلكس راه كتكون فوق كاع لي فوايل اي صوف ايغريك. هاد ايغريك بوحدها اللي ما كتكونش فوقها لاكسون سيركونفلكس. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد جوج دروس. بالتوفيق ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو بخصوص ديداكتيك ان شاء الله باللغه الفرنسيه.